العديد من الطرق العلاجية التي تساعد في استعادة الشكل الطبيعي للمهبل بعد الولادة، منها ما تكون علاجات منزلية عن طريق ممارسة مجموعة من التمارين الخاصة، بينما يكون بعضها علاجات طبية أو حتى جراحية. وهنا سوف نذكر مجموعة من الطرق التي يمكن للمرأة اللجوء لها لتضييق المهبل بعد الولادة. تمارين الحوض، وهي مجموعة من التمارين والحركات الرياضية التي تركز على تقوية عضلات قاع الحوض، بما في ذلك عضلات المثانة والمستقيم والأمعاء الدقيقة، بالإضافة إلى عضلات الرحم والمهبل. ويوجد العديد من أنواع هذه التمارين، من ضمنها أولا تمارين كاجل، وهي مجموعة من التمارين التي تختص بتقوية ودعم عضلات قاع الحوض، وتجدر الإشارة إلى ضرورة تحديد عضلات قاع الحوض قبل البدء بممارسة تمارين كاجل. ويمكن تحديد هذه العضلات عن طريق قطع تدفق البول أثناء التبول، وفي حال نجاح عملية إيقاف التبول يكون ذلك مؤشرا على نجاح تحديد عضلات قاع الحوض. وبعد ذلك يمكن البدء بممارسة تمارين كاجل عن طريق الاستلقاء على الظهر وشد عضلات قاع الحوض لمدة 5 ثواني، ثم إراحتها لمدة 5 ثواني أخرى. وينصح بتكرار هذه الخطوات 5 مرات متتالية، مع زيادة مدة شد العضلات لتصبح 10 ثواني. وتقدر الإشارة إلى ضرورة ممارسة هذا التمرين على شكل 3 مجموعات، وكل مجموعة حوالي 5 إلى 10 مرات في اليوم على مدى عدة أسابيع للحصول على النتائج المرغوبة. تمرين إمالة الحوض، ويمكن ممارسة تمرين إمالة الحوض لتقوية عضلات المهبل عن طريق اتباع الخطوات الآتية. أولا، الوقوف بمحاذاة الحائط وملامسة كل من الكتفين والمؤخرة له مع المحافظة على إرخاء الركبتين. ثانيا، شد عضلات البطن إلى الداخل باتجاه العمود الفقري مع ضرورة بقاء الظهر مستوي وملامسا للحائط. ثالثا، الثبات على الوضعية السابقة لمدة 4 ثواني ثم تحرير العضلات والانتقال إلى وضعية الراحة. أخيرا، تكرار التمرين 10 مرات متتالية في 5 مجموعات خلال اليوم. الطريقة الثانية هي الأقماع المهبلية، أو كما تسمى بالمخاريط المهبلية، وهي عبارة عن أقماع صغيرة بحجم السدادة القطنية توضع وتثبت في المهبل وتترك لمدة 15 دقيقة، وينصح باستخدامها 2 في اليوم. كما ينصح بزيادة وزن المخروط المهبلي كلما أصبح تثبيت المخروط في مكانه في المهبل أكثر نجاحا. وتساعد هذه المخاريط في شد وتقوية العضلات المهبلية، وبالتالي تضييق المهبل المتوسع بعد الولادة. الطريقة الثالثة، التحفيز الكهربائي العصبي العضلي، وهو إجراء طبي علاجي يتضمن استخدام تيار كهربائي منخفض الجهد، إذ يساعد على تقليص العضلات في منطقتي الحوض والمهبل، ويتم ذلك عن طريق توصيل التيار من خلال مسار خاص يدخل في المهبل، وهو إجراء بسيط يمكن إجراءه في المنزل أو في عيادة الطبيب. الطريقة الرابعة، الجراحات الترميمية والتجميلية، وهي مجموعة متنوعة من العمليات الجراحية التي تسمى بعملية تضييق المهبل أو رتق المهبل وتجديده، وتهدف لإعادة هيكلة وتشكيل أنسجة المهبل وعلاج التغيرات الفسيولوجية المختلفة التي تحدث في الأجزاء الداخلية أو الخارجية من المهبل، والتي غالبا ما تحدث بعد الولادة الطبيعية أو بعد انقطاع الطمس. تتضمن هذه الجراحات شد عضلات المهبل الداخلية ومعالجة تمددها وارتخائها وتجميل الأجزاء الخارجية من المهبل، ولكن لا تزال هذه الجراحات غير مثبتة من ناحية مأمونيتها، إذ لا تزال منظمة الغذاء والدواء لم تثبت مأمونيتها بصورة تامة.